فيديو اليوم مختلف جذريا. اليوم آخر يوم إلي بغرفة العزابية. نظفتها تنظيفة مرتبة وانطيتها لأختي، تستاهلها وألف عافية عليها. ما أدري شو أحكي وما أدري شو أسولف، ألف سالفة ببالي وألف موضوع، بس اللي أعرفه إنه نظفت الغرفة وصورت لكم مقتطفات من الفيديو، لأن كان كلش مالي خلق أقعد أصور بصراحة. بس ما عندي شي أحكي، كلش ما عندي شي أحكي، ف باي باي. ما قدرت أقول كم باي باي وأروح. بنات، أتمنى لكم السعادة وتمنوني السعادة. ما أدري، هواي حكي بقلبي أريد أحكي، بس أحس مو مال ريلز. خلينا نسولف غير يوم بالستوريات. بنات ما أدري، ما أدري، ما أدري، ما أدري شو أريد أحكي. خل أروح.